صباح الفل ومرحبا بالناس الكل. اللهم صل على الحبيب المصطفى. ان شاء الله تكونوا بخير يا الحباب. عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير. عيد مبارك كاع الامة الاسلامية ان شاء الله. ليكم وحشة خواتاتي. رمضان ما بنتش للاسف. رمضان هذا العام كان شوية، الحمد لله الحمد لله. وكما تعرفوا كما عوايدها اللبا كي تغيب ما تجيش بيديها خاويين. كنت ن préparer، كنت نوجد une très belle surprise الحباب، الناس اللي تحب الاقتصاد، نسا الفحلات الديكورديات، ركاز دركاز، نسا الفحلات اللي بغوا يديروا التاويل، اللي فايقات وفاطمات. على بالي بلي درتو الكوارث في رمضان، على بالي بلي درتو العيد. bon خواتاتي، والله ما شوفوا لي المنظر، خضروا خضروا عويناتكم ما شاء الله. باش الكاميرا راها vibrer، mais bon. اذا كما قلت لكم يا الحباب، bon اليوم الجمعة عيطوا لي خدمة، راني حنخدم، توكل على ربي. نخدم واحد bricolage، خدمة القعاد. donc كيما قلت لكم، على بالي بلي درتو les bêtises، على بالي بلي قفرتوها، على بالي بلي درتو رايكم. معليش معليش، ça se fixe، معليش نقدروا نعاودو récupérer، تعاودي اللي ضيعت واللي هذا تعاود تتلم من جديد. حنا علاش نلمو؟ باش نقضوا بهم صوالحنا، باش شوالا في المعقول. قطع يعيط لي تما كيشوفوني يجي يجرو عندي، ما نوكلهم. القط يبغي الحنان. donc voilà، donc كما قلت لكم، حنا الدراهم علاه نديروهم؟ باش نصيبوهم، باش شولا في المعقول، ماشي تاني تضيعي تخلي روحك zéro دينار. شكون اللي راه لمت خلات روحها zéro دينار؟ راها والو ولا دورو لي زوج. donc ما باقيش بزاف خواتاتي، ان شاء الله نحل المتجر pour les commandes، دخل السلعة جديده، تخلي جديد، كاين جديد عند اللبور. الحمد لله الحمد لله. هذه هي. sinon انا ça va، لاباس، كتكون كاينه الصحة. كيشربنا جغمه الماء ثاني، ما نكذبش عليكم والله. قلت كيما قلت لكم، رمضان السنة كان شويه، الحمد لله. الناس اللي كانوا يتواصلوا معايا في رمضان في الواتساب وفي الانستغرام، على عيني وراسي، merci beaucoup. كاين ناس والله يسقسوا يوميا، ما يخطونيش، يضرا اللبا يضرا هادي، واللي ما سقساوش تاني الله يحسن العام، كل واحد الله يحسن العوام. المهم القلوب عند بعضها. هذه هي الحباب. انا راني قريب نوصل خواتاتي. donc كيما قلت لكم، جا الوقت باش نزيرو ال ceinture، نزيرو السبته. ça y est، c'est fini التبدير والتوزاق والخرجات والحواني، درتو رايكم. شفتكم بالوحدة، كنت انتي تشري وانا يا موراك، انتي تشري وانا وقفت لك عند راسك. عييت ندير لك هاك، عييت ندير لك هاك، عييت ندير لك هاك، بغيتيش كاع تشوفي فيا والو، ما سمعتيليش. تدي تصدام معمر تولي للدار خاوي، تديها معمر تولي لدارك خاوي. خلا دار سيدك، وين كان عقلك؟ معليش، n'est pas tard، هي دروك نعاودو ان شاء الله، نعاودو نحكمو زمام الامور ان شاء الله يا الحباب. هذه يا خواتاتي، والله لا توحشتكم، ليكم وحشة وحشة وحشة. بصح لو كان شفتوني في رمضان تحسنوا عاوني، والله غير تحسنوا عاوني. الله غالب، ما بقاتش نرفد الكاميرا ونشوفوا ما بين الخدمة وما بين الفطور وما بين نروح نجيب سلعه وما بين وقفه تاني على واحد الصوالح وما بين واحد la surprise شابه، ما بين باش ترفدي كاميرا وتهضري مع الناس وعندك طاقة وعندك énergie باش تمدي ولا باش تنصحي ولا باش تحفزي، ما كاش، الله غالب. معليش، بصح هذيك la pause كانت مليحة comme ça pour bien rebondir وباش نعاودو نطلعو ان شاء الله. L'énergie وطاقة وحيوية ان شاء الله. خواتاتي، هذه هي الحباب، طيت عليكم الطله الخفيفه. كما قلت لكم، لكم وحشة وحشة وحشه، علم بها غير ربي سبحانه. ناس الخير، الناس اللي يحبوني ونحبهم. هذه هي خواتاتي، جمعه مباركه، خليت لكم الراحه، الرزق، تيسير الامور ان شاء الله، والى ملتقى يا الحباب.